يعني سوري الاخ. حضرتك سوري؟ سوري. يا راسي. اهلا وسهلا. منين بالله انت؟ والله من حلب. يا راسي والله. يا اهلا وسهلا. اسم بالله؟ والله بخجل احكي اسمي، يعني كل واحد بيسالني ايش اسمك، والله بخجل يا زلمة، والله بخجل احكي يعني جد، يعني عم بفكر اغير اسمي بالنفوس. ليش طيب؟ عم بخجل يا اخي، والله عم بخجل. حدا بخجل من اسمه ليش يعني؟ ايش هيك السبب؟ سبحان الله بخجل باسمي. ليش اسمه؟ يعني العالم كلها بيسالوني ايش اسمك؟ ايش بدي اقول لهم؟ ايش بدي اقول لهم يعني؟ والله شيء بخجل. ليش اسمه؟ يعني جد بغير اغيره بالنفوس واخلص، ارتاح نفسيا، ارتاح يعني. حسبي الله ونعم الوكيل، ليش ايش اسمك؟ اسمي اسمي علاء الجحش. شفت شلون؟ شفت انت قلت لك ايش اسمي ضحكت فورا. لا، شو بدي اغيره؟ لا اذا هيك معك حق، اذا هيك جد معك حق، يعني معك حق. طبعا مش ولا شيء بخجل. طيب ايش مفكر تسمي حالك مثلا؟ شوف اذا بدي اغيره من النفوذ بدي انقي لي اسم هيك مرتب. بدي اسمي حالي رامي الجحش. شو؟